جاي يدور براسي، ما ادري ايش يدورون، بس جلد ماكو لا. شعر. هذا باقي جص. جلات جصه. اقول لك جص غير تنظفه من امس هذا. نمس باقي. اي. كان خوش، خلي خافي فيه نلبخ بيه، شنو شلون على كيفكم عمي، عمي، على كيفكم، على كيفكم. انا خو ما عندي مدرسه اخذ كل هاي العمال وياي. انا اريد تسليط السطح، اريد عمال اثنين. وخر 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 شوي، وخر. وخر وخر. تفضل بوي. واحد يخبط وواحد يصب. عما انا اصب لك السطح واصب لك شاي اذا تريد جميع. واللي يخبط منه. عمي، انا اخبط، انا خوش عامل سخني ما تلقى مثلي. عمي، انا اصب لك السطح كله وجيب شطن على طب على السطح، واذا خلص وجبيك مو بيه او خدمتك. عمي، انا خوش عامل استنسخني ما تلقى مثلي عمي. حلوه. حلوه هاي استنسخني ما تلقى مثلي. المهم، اجوركم ايش قد؟ لحظه، نتباحث انا واستاذي. استاذي، شو تقول؟ احنا ناخذ من عنده يومية لو كرسته نفخ؟ كرسته اسمها كرسته وعمل. لا لا، يومي يومي. عمي، انا الخلفة اخذ 75 والعامل مالتي 25 وابن اخوي 15. انا ابن اخوك عامل وياكم؟ لا، بس ابن اخوي يتيم، من نرجع للبيت نعطيه 15. صح، إيه. بس اجرتكم هواية، ايش دعوه؟ عمي، اوقف، خليك كذا، هم مو يقولوا لي فلوس وسخ دنيا؟ اي. تعطينا اياها، ليش توسخ روحك عمي؟ لنا اياها. ما يخالف، انطيكم انطيكم، بس عاد شغلكم مضبوط. صدق كذب عمي، استنسخني ما تلقى مثلي. يلا سعدوا. يلا صدق، مو مناسب مو مناسب. بس خلي تجيب جيب الغراض. الغراض، جيب الغراض. وخر ولا وخر. جيب الغراض. وخر. وخر عني، وخر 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 بالسيارة، وخر وخر بالسيارة، وخر. وخر، يلا يبا يلا، كلنا كلنا نرزق، يلا الله وياكم. يلا اطلع من اطلع. في ماذا العزاز؟ في ماذا؟ انا رزقكم. الله بالخير. الله بالخير. الله الكرم. بالخير. عمي، الله بالخير، رحم الله والديك. عمي، ما عندك قرص شيرين؟ ايش عجب تسمع شيرين؟ مو البارحة كان عندي لبخ من جرحة ايدي وأنا اسمع قرحة ثاني. يا قرح ثاني، هو ظهرك لسه طاب من الاولاني؟ يلا. وظهره شماله؟ مو امس على السكله خطيه وجاي يلبخ ووقع على ظهره، بس صار زين يعني. معود، هذا العامل مالتك مليان جروح وطيحات، خاف شغله مو تمام. اها عمي، استنسخني ما تبقى مثلي. عمي، ما لك علاقة، اليوم انا اسلطن لك السطح. الله كريم. سلطنة، اسوي سلطنة. نسلط السطح. كان ايش قلت؟ قلت نسلطن. خوش، نحلطن الحصى. نسلط، لا، نسلط السطح. نحلط الحصى، السطح. عمي، وين بيتكم؟ سطح بعيد صار. عمي، وين شيرين؟ شعاع. عوف الحمام، عوف تشعاع. الحمام، تعال جيب لي خبوط. اي صار استاذي، عاشت ايدك، شغلك كلش منين؟ حلو. منين جيت منها؟ ها كان منين استاذ؟ منا. امشي لك على الحائط. شنو الشغل هذا؟ ما تقولون امشي شنو لك على الشغل الحائط. هذا؟ لا، شغل تمام هذا. شوف ابوك اللي خلصنا. خلصنا؟ خلصنا. يلا، شوف ان ابوك قال العمال خلصوا، خيطين فليسات. اي، اوقفوا اوقفوا. يلا بعد اخوك. ابويا، راح يذبون ماي هسه لو شنو؟ ايش تذب علي من عليك على أبوك. ابويا، راح يذبون ماي، شوف السقف يخر لو لا. شيل الطاسه، شيل الطاسه. إيه. يلا يلا استاذي، ذب ماي ذب ماي ذب ماي، شغل يعجبك، بشرف يعجبك. يلا، اشتغل اشتغل. هسه ابويا، حتى على ذبوا ماي. كذب شوف ماي. السقف. حتى على شنو؟ وجهك كذب ماي، ما لك علاقة. وين كذا؟ شوف الغرق عابر الدوسه واصل للدشبول. خطيه، غرقت البنى التحتية. وهذا الشغل؟ احنا شو علينا عمي؟ شو علينا؟ احنا سوينا لك السطح يعني، وحتى لو السطح يخر، انت شلون بس رجليك بتلاعوسات ماي الا كنت واقف على يديك. عمي، انا مو عليكم، انا مو عليكم، احكي عن اللزمه والعراق من 2003 لهسه ما بيهم واحد قدر يسوي المجاري، يعني اقل مطره الشوارع تفيض والماء يطب للبيوت. حتى من اقول لك تصدقني. شو تقول لي؟ استنسخني ما تبقى مثلي. ذب ماي، امسلطها لك اليوم. اسلطها. اصمطتها. اسلطها. أصمطتها.